بسم الله والصلاة والسلام على مولانا رسول الله صلى الله عليه وسلم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. غادي نديرو لا دوزيام بارتي نتاع لو ديمارور. في الصورة هنا اللي كنشوفو واحد لا كوب تاع واحد لو ديمارور كامل به لا بارتي رولي، لا بارتي موتور و لا بارتي ميكانيك اللي هي لو لونسور. هادشي ما هادي مون ديمارور راه في ليطا دو روبو، يعني ما كاينش لو كونديكتور اللي غادي يقلع اللوطو ولا شي حاجه، دونك كتسمى ليطا دو روبو. واش عندنا في هاد ليطا دو روبو؟ عندنا لا كلي اللي اوفيرت، عندنا نوتر كونتاكت اللي غادي يجيب لنا البلوس من الباتري، عندنا نوتر موتور لانديكتور نتاع الموتور نتاعي، عندي لا بارتي رولي دابيل هو اللي هنايا حدا لو كونتاكت، و رولي دو مانتيان هو اللي حدا لا فورشيت، عندي لو بينيون لونسور، و عندي لا كورون دو فولون موتور نتاع الموتور تيرميك نتاعي. داكوغ، دونك بغينا نقلعو هاد لو موتور تيرميك، اون فو ديماري لو موتور تيرميك. دونك غادي يطلع لو كونديكتور، سي لا فاز نيميرو 1، يطلع الكونديكتور، غادي يدير الساروت وغادي يدور الساروت. هنايا كنشوفو لو كونتاكت اي فيرمي. دونك la phase numéro 1 كتقول le conducteur actionne la clé de contact et les enroulements sont alimentés. واش قلنا حنايا؟ قلنا une bobine كتاليمونطا entre le plus ou le moins كتكري ان شون مانيتيك. غادي نشوفوا واش هادشي اللي صرا ولا لا من اليمونطيناهم ولا لا. الوغ واش كيقولوا؟ كيقول لك اسيدي l'enroulement d'appel prendre sa masse à travers les inducteurs. La bobine d'appel elle prend la masse منين؟ من هنا. دونك دارت كاع هاد لو تراجي هذا. دونك هذا هو الانديكتور، هو لو ستاتور نتاع الموتور الكتريك نتاعنا، وفات على الشاربونات عاد وصلنا لا ماس. دونك الطريق طويله، خصنا نعقلوا على هاد المساله هذه لان غادي تنفعنا في لا كوموند نتاع لي فاز الاخرين. وبالنسبه لا بوبين دو مانتيان ولا لونغولمون دو مانتيان برون سا ماس ديريكتومون دو لا كاركاس، غير حداه. هي لا ماس نتاع البوبين دو مانتيان. بوبين دو مانتيان هي الخضراء، البوبين دابيل هي لورانج. داكوغ، دونك قلنا الى اليمونتينا اون بوبين كتعطينا ان شون مانيتيك. اوني بيان داكوغ. لو شون مانيتيك واش هو قلنا المغناطيس. دونك هاد المغناطيس يجبد يا يدفع شي حاجه، واحد بدل الحاجه تكون ايمونطي، تكون تقبل، تكون اون ناسي ولا تكون الحديد. داكوغ، دونك لا فاز نيميرو 2 واش عندنا فيها؟ دونك هاد لو نوايو بلونجور هذا اللي كان هنايا، هذا الازرق هذا، بداك لو فيت نتاع اننا كرينا ان شو مانيتيك ندفع فيغ لا دروات باش يبلع لنا هاد لو بون هذا، هاد لو كونتاكت هذا، هاد لو كونتاكت اللي كان جايب لو بلوس الخيط الغليظ من لا باتري. ابخي داكشي سي سانكرونيزي، لا فورشيت ندفعت عاوتانيك باش تدفع le pignon lanceur vers le volant moteur, vers la couronne du volant moteur. Les radis le moteur thermique aussi. Donc, la phase numéro 2, le champ magnétique entraîne le déplacement du noyau plongeur. Le lanceur se déplace et engraine le pignon avec la couronne. On a le pignon lanceur, engraine avec la couronne. Donc, engraine, c'est un engrenage. Donc, l'engrenage, quelque part, l'engrenage. À la carte. Le pont de contact se ferme. Circuit de puissance. Le pont de contact هذا اللي قلنا سمينا قلنا واحد لو رولي واش كيدير؟ كيكوموندينا اترافير ان بتي كورون ان غران كورون. دونك ان غران كورون سي لو سيركوي دو بويسونس اللي جايب مثلا خيط غليظ من لا باتري باش ياليمونتي لو موتور. دونك هنا لو موتور ديجا عنده لا ماس نتاعو، جبنا له لو بلوس. لا فاز نيميرو 3 لو موتور غادي يدور. الوغ كيفاش؟ دونك هنا لو موتور il est alimenté entre le plus et la masse. دونك لو موتور بدا يدور. هاد لا بوبين هادي تكون سيركويتات، كنقولوا ان كور سيركوي. سيتادير كوا ان كور سيركوي كان اليمونتيها دو ميم بوتونسيال بلوس
والبليس بليس منا والبليس منا. الوغ البليس ها هو اللي جبناه قبيلات من الساروت، و ان اوتر بليس اللي وصلنا من هنايا. دونك هاد لابوبين مبقاتش خدامه طومبوريغمون، يعني غير مؤقتا، غير في هاد الحاله هادي مبقاتش خدامه. دونك نقراو واش كتقول لا فاز نيميرو 3. لو بون دو كونتاكت est enfermé. لو بون دو كونتاكت قلنا هو هذا. Le courant circule dans l'inducteur, dans le stator نتاع الموتور thermique نتاعنا. L'enroulement d'appel, la bobine d'appel est reliée à deux potentiels positifs qui m'a dit plus mais plus. Il n'y a plus de différence de potentiel. On a avant dans l'électricité, on a la tension, c'est une différence de potentiel, plus ou le moins. Donc on a un plus mais plus, la bobine marque damage, donc il n'y a plus de circulation. Seul l'enroulement de maintien reste actif. Laisse-moi un enroulement de maintien. Déjà, c'est quoi le maintien? Le maintien, كتعني شي واحد اللي راه يدير المانتيان، اللي راه شادك يعاونك المانتيان. دونك سميناها ان enroulement de maintien باسكو في هاد لا فاز هادي غادي دير المانتيان، غادي تبقى شاده ميم سي لا بوبين دابيل طلقت، هاد لا بوبين غادي تبقى شاده واحد شويه باش تكملنا لو ديماراج تاع الموتور تيرميك نتاعنا. دونك لو موتور électrique tourne, entraîne le lanceur et donc le moteur thermique كيدور باش هو يشد لو غولي ويدير لنا لو سيكل تhermodynamique دو بودروشا، admission, compression, explosion et échappement. اخر حاجه دوك يقلع لنا الموتور نتاعنا، دار لو ديمارور، سمعنا الموتور تيرميك نتاعنا ديمارا. دونك غادي نطلق الساروت. دونك سي لا فاز نيميرو 4. لا فاز نيميرو 4 جو غولاش لا كلي نتاعي، ها هي حليت لو كونتاكت. بما انني حليت le contact, واش غادي يصرى؟ fin de l'action sur la clé, le noyau plongeur se reprend sa place initiale en ouvrant le pont de contact اللي هو كما قلنا هو هذا le pont de contact, et en rappelant le lanceur. L'ouverture du pont de contact entraîne la création d'une self qui va rechercher sa masse à travers l'enroulement. On est bien d'accord. Et l'enroulement des solénoïdes et donc le retour vers la position repos اللي كنت فيها في الاول قبل ما نبدي نشرح لي فاز. D'accord, donc le moteur نتاعي ديمارا avec à l'aide d'un démarreur اللي كان كومونديه بالساروت ونلاشي الساروت. غادي نشوفوا جي اسيي ندير واحد لو شيما ان بو سيميلير لهذا الشيء اللي كيصرى هنايا باش نفهموا. دونك ان شيما الكتريك غادي نشوفوه دون با لونطون. الوغ لو شيما نتاعي هو هذا، غادي نزومي شويه باش تبان الحوايج. الوغ ها هو الشيما نتاعي. واش درت في هذا لو شيما هذا؟ عندي اون سورس دو طونسيون اللي هي الباتري نتاعي، دو غولي كيما الديمارور، بروميي غولي دوزيام غولي، لو ديمارور نتاعي. هادو ديلي درتهم باش نسيميلي كوم كوا درت كونتاكت وشعليت الطابلو دبور اي تو. وهنايا عندي الكوميتاتور لا كلي، كان عندي بوزيسيون كونتاكت و بوزيسيون ديماراج. بوزيسيون كونتاكت هي هذه الزوجه، بوزيسيون ديماراج نتاع الديمارور هي الثالثه، و لا بوزيسيون هذه اللي ما فيها والو. دونك ما كاينش غير بحال غير ركبت الساروت. اون اي بيان داكور. دونك هذا ان بوتونسيومتر درتو باش ندير لا طومبوريزاسيون. من كدير كونتاكت كتستنى شويه كيطفاو لي لومب، كيطفاو دوك لي لومب تيموان اللي عندنا في الطابلو دبور. دونك درت باش نطومبوريزي ليه. الوغ جو لونس لا سيميلاسيون، ما كاين والو، درت الساروت وغادي ندير كونتاكت. الوغ درت كونتاكت، طابلو دبور نتاعي شاعل، الموتور ما كيدورش تاع الديمارور. جو لونس لا طومبوريزاسيون نتاعي جوسكا سكو مثلا غادي نطفي اللوانب نتاعي. دونك هنا في هذه الحاله هذه طفيت لي لومب نتاعي نتاع الاخر، يعني سيميليت كوم كوا يا اوكان ديفو في الطابلو دبور، جوست غير باش نفهموا ما يبقاوش دوك لي لومب شاعلين باش ما نقولوش راه كاين شي مشكل ولا شي حاجه. ابخي نمشي لبوزيسيون ديماراج، تاك ديمارور دار، كي نسمع الموتور تيرميك نتاعي شد لو غولي ديمارا، كان لاشي الساروت لان الديماراج كندير ديك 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 و جو لاش لا كلي، جو لاش لا كلي و سي بون، و السيستم تاعي مارش. الا مشيت هنايا عاوتاني بوزيسيون ديماراج الاخر يدير مارش اي انسي دو سويت. نعاودو لها هنا بوزيسيون زيرو،
j'active mon temporisateur في l'état initial تاعو اللي كنت دايرها قبل في الاول. hop ندير كونتاكت يشعل الطابلو de bord. je lance mon temporisateur يطفاو لي لومب نتاوعي. je démarre دق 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 et c'est bon je retourne. دونك هذا هو الدرس نتاع الديمارور. لا بروشين فيديو ان شاء الله غادي نهضروا على هذه لا بارتي كلاسيك، هادشي اللي كان عندنا افون لونتي ديماراج، افون هاد الالكترونيك اللي دخلت. دونك بصفه عامه هذا هو لو ديماراج نتاعنا. لا بروشين فيديو ان شاء الله غادي نهضروا على لو ديماراج الكترونيك، باقي نفس الشيء لو ديمارور، ولكن كيفاش كنكومونديو هذاك لو ديمارور. غادي نحاولوا نديرو سيمولاسيون اوسي افيك ان بتي كالكولاتور اي تو ونبروغراميوه ان شاء الله ونشوفوا كومون سا مارش. دونك à la prochaine ان شاء الله.